السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم بحلقة جديدة من ابو البلاوي. اليوم الحلقة السادسة من ابو البلاوي، ورايح للمتنبي، راح اصورها بالمتنبي. تعالوا وياي وخلينا نشوف شو راح اسوي بالعالم. وسخين؟ ماكو وسخين؟ السلام عليكم. السلام. اي صابونه بربع ومي ببلاش، ليش ما تسبح؟ ما اسبح. طبيعي. ما عندي شغلة. فلوس. الله والديك، يلا في امان الله. يا قلبي سل وذوب، سل وتفطر، واجري الدمع يا عين من جفني الاحمر، واجري الدمع يا عين من جفني الاحمر. كان نلقى قنفذ جديد. يا قنفذ، السلام عليكم. سلام غاتي. شلونك؟ شنو هذا؟ يا حسين. شرفك، صار لك كم يوم مسابح؟ مسابح تقريبا هي كل سنة انا اسبح مرة. بالسنة مرة؟ اي، بالسنة لا مرة. والله. وداعت. عاش سيدك حبيبي، استمر. صدق؟ اي والله. ليش اللي مو حلوة؟ والله ما قنفذ احسك. قنفذ. يعني يعني. شر خايس هذا. ها، شنو هاي؟ شنو حبيبي؟ هي صابونه بربع ومي ببلاش، هي صابونه بربع ومي ببلاش. يابا السلام عليكم. سلام حبيبي حبيبي، هلا بك. يابا بس تيشيرتك وقع عليه زرده. زرده؟ اي والله وقع عليه زرده، حبيت انبهك يعني. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك اخوي؟ شلونك؟ الله يخليك. تعرف انت لما تشبه؟ منو؟ تشبه مراد على المدار بعد ما ضربوه ست طلقات ونفخ كرشه. صدق والله؟ والله. شنو يضحك؟ شنو هذا صاحبك هذا؟ هذا اخويا مو صاحبي. اخوك ويضحك عليك؟ فوت حبيبي، روح روح. وانا روح شوف له. يابا ندور فد شغله. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ حبيبي. انت اكيد عاشق والهان وقاعد تباوع على المنظر الخلاب، مو؟ يا خلاب. هذا البحر. اسمك على الفيسبوك شنو بلا زحمة؟ شنو تريد تاخذ صوت انت؟ اي والله اضيفك. عادي يعني، شو اسمك؟ علي عباس. لا، انت حسوني ضاغطهم. شنو حسون ضغط؟ حسوني ضاغطهم. شوف والله بس صور لي الحذاء مالته. جاي اخوي بلا زحمة، بس صور لي الحذاء مالته، انت لابس جواري؟ انت جاي تحش علي؟ ليش تلبس حذاء بلا جواري؟ انت حسوني ضاغطهم وحمود الالماني الالماني. هيك على مود اطلع خيسه. طلع الخيسه مالتك يا خايس. يابا شنو هذا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، ايش فيك؟ شنو ده بكيف يعني؟ شو انت بكيفك؟ انت ليش كيف شو تسوي؟ شو اللي تشاقى؟ بابا ريحتك ما طيبة. تعالوا شباب خلينا نشوف هذا. ايش بيك انت؟ ايش بيك؟ ويا من قاعد تحكي؟ ايش بيك انت؟ ايش بيك؟ ويا من قاعد تحكي؟ ويا من قاعد تحكي بابا؟ مو قصدي، اسف والله. يا شيخ. يابا السلام عليكم. سلامة الله حبيبي. شلونك اخوي؟ الله يخليك، الحمد لله. شغل حضرتك؟ انا شاعر انت؟ مو شاعر؟ نعم، اسال هذا شوف له. هذا لا، انت من وجهك مبين مرة ما عندك شوارب. شنو؟ انت مرة. ليش تتجاوز؟ لا، انت من وجهك مرة ما عندك شوارب. ليش تتجاوز؟ انت مرة والله مرة. انا غلط عليك انا؟ لا حبيبي انا اسف، مو قصدي والله. ليش تتجاوز؟ انا والله مو قصدي، مو قصدي. ليش تتجاوز؟ انا اسف، انا اسف. لا تتجاوز. شباب واحنا هسه بسوق المطيرشيه، تعال خلينا نشوف هذا المطيرشي المحترم. يابا السلام عليكم. حبيبي السلام. شلونك اخوي؟ عيني اخوي ورد. بلا زحمة، بيش العصافير؟ عصافير ما عندي، بس طيور. لا هذا مو عصفور؟ لا، هذا طيور. بيش هذا العصفور يعني؟ إيه، زوجي ب 200 مالتهم نقر، هذا اسمه خروف. شو اسمه بلا زحمة؟ نقره. خروف شنو؟ خروف، هو طير اسمه زين هذا خروف. ذبح عياد يعني لو لا شلون؟ لا ليش ما خروف؟ زينة هذا. خروف. زين ما عندك صخل؟ طير صخل؟ ما عندي، لا. ما عندك صخول؟ ما عندي. ويانا اخ صديق عزيزي يبيع طيور، السلام عليكم. حبيبي عليكم. شلونك اخوي؟ هلا اخوي، هلا بيك. اخوي بلا زحمة، ما عندك القط المفشوخ؟ يعني هنا يقولون يبيعوه. خط المفشوخ؟ ايه. قالوا لك عليه شنو، حديقة الحيوانات؟ لا والله جديات ما عندك؟ لا، عندنا بس طيور احنا هنا. شلون اسعار هذين الطيور؟ هذا ب 50، هذا ب 5 زوج. زوج ب 50. ايه. لا والله انت زوج كنك، هذا الزوج ب 100 خارج العراق. انا الزوج اشكرك. شنو اشكر؟ انت زوج هذا ب 100 خارج العراق. شو انت ما تعرف تحكي. شنو ما اعرف احكي؟ وانت زوج لان شفت ب 50. ضاحكين عليك عم العالم يا ناس يا عالم، هذا زوج ترى. والله. هسه اضربك راشدي، اكو احد يقول لي ليش؟ روح شو تسوي، روح سوي. نمشي اخر شيء يلا من اولي. السلام عليكم سيداتي انساتي سادتي، اليوم احنا طبينا بقفص مال طيور ودنشوف الاسعار هنا، ويانا الاخ الاسم حضرتك؟ حسن الرحال. حسن الرحال على راسي، شو يقرب لك اكرم الرحال؟ كل شيء ما يصير. والله عوالي نفس الاسم. شو اسمه، بيش الزوج مال هذا الاصفر، بيش الزوج؟ 25. 25. هذا شنو نوعه بلا زحمة؟ اكو انواع هو. إيه. اكو هولندي، اكو واي اكو روسي روسي، الماني. إيه، عراقي اكو عراقي؟ لا ماكو ما عراقي. يستوردون العراقي. ايه زين بلا زحمة، هذا العصفور اذا هسه طار شلون تلزمه؟ طار بعد شو لازمه بعد؟ يعني هو غير بشقف، غير تلزمه؟ إيه، بشقف عندي إذا شقف. طار بلا زحمة وقف على راسك ونقرك، شو راح تسوي؟ مو يصحوا لك اكرم المنقور؟ لا. زين بلا زحمة، تنبين عليك متخلف وهواي منقور من الطيور. شو انت ما تحترم نفسك؟ انت اسالك فيك انت. شنو على كيفك؟ ما تحترم نفسك. انت منقور، انت منقور اخي، انت منقور، انت منقور، محل انت منقور، انت منقور، لا منقور.